السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم جيتكم ب la recette تاع طاجين الزيتون صوص بيضة، une recette vraiment سهلة وهايله، جا vraiment بنين. سيوه ورجعوا لي بالخبر. هنايا درتو مع خبز الدار. البنات اللي راهم يشوفوني pour la première fois، ما تنسونيش بالاشتراك وتفعيل الجرس باه يجيكم كل ما هو جديد. نبداو بسم الله la recette تاعنا. premièrement سبقت في الزيتون، الزيتون تاعي ذقته لقيته بزاف مر، donc غليته خطره مع طرف قارص وورقة رند وشوية زعتره. كي غليته c'est bon، بديت نعاود له الماء، à chaque fois نعاود له الماء، كل ساعة ونص ولا 2 سوايع نعاود له الماء، حتى ذقته لقيته ما فيه ni مروريه ni ملوحيه. من بعد درتو في récipient وزدت له الماء وزدت له مغرف كبير تاع فرينه ثاني، تخليته هكذاك ساعة ونص. من بعد شللته très bien وخليته de côté. هنايا جبت الطاجين تاعي، درت فيه قسم مغرف كبير تاع سمن وشوية زيت. كي ذاب السمن هذاك زدت les morceaux de poulet. نتوما ديروا واش حبيتو، انا درت les cuisses. حمروهم من كاع les côtés، لازم الدجاج تاعكم يتحمر من كاع les côtés. هنايا زدت بصله كبيرة تكون مرحيه رقيق، والطاجين تاعكم toujours نقصولو ويكون على نار هادية. هنايا بديت نزيد les épices تاوعي، درت فلفل كحل وشوية كركم، انا حبيت برك نبدل la couleur، وعود قرفه، وديروا شوية تاع Maggi goût هكذاك باه تجيكم la sauce تاعكم بنينه. انا درتو ما صورتش، والملح ما درتش puisque طاجين زيتون قد ما تشلوه قد ما تغسلوه تبقى فيه الملوحيه. وهنايا زدت زوج حبيبات زروديه يكونوا صغار وقطعتهم هكذا. وخلوا toujours طاجين الزيتون تاعكم يتقلى على نار هادية. هنايا زدت الزيتون تاعي ثاني تنخليه يتقلى على نار هادية، لازم كي شغل يدخلوا طياب puisque ما طيبناهش بزاف، ولا انا غليته خطره برك هكذاك باه يطيب لكم. و à chaque fois نحرك طاجين الزيتون تاعي و essayez كيفاش تخلوا الزيتون لتحت والدجاج الفوق هكذاك باه يطيب لكم الزيتون. وهنايا درت شوية ما وخليت toujours الطاجين تاعي يتقلى بغرضو. وهنايا مرقت قسمه غطالي الزيتون وشوية من ال poulet، هذا ما كان. غطوا الطاجين تاعكم وخلوه يطيب على نار هادية بزاف. وهنايا الزيتون تاعي قريب يطيب، la sauce نقصت وال poulet طاب. درت قرن فلفل وخليته يكمل طيابه مع طاجين الزيتون، وال poulet نحيته وحمرته في مقلة بشوية زبدة. وكي طاب الطاجين تاعي وشرب la sauce هذيك، رجعت ال poulet ودرت شوية معدنوس من الفوق وقارص. وهذا ما كان. j'espère que la vidéo تاعي تكون عجبتكم، واذا عجبتكم ما تنسونيش ب les j'aime و les commentaires، sans oublier de vous abonner à ma chaîne. نتلاقاو في recette واحدة اخرى بحول الله تعالى. تهلاو في رواحتكم، bye.